يا الدراري، معكم مصطفى اليوم. معكم جيهان. معكم مريم. معكم عبد الصمد. على صوتي صوتك. شحال تعطي العيشة في المغرب على 10؟ 2. 5 على 10. نقدر نعطيها 6 على 10. نعطيها 7. ما كنحملش المغرب tout simplement، حيتاش كنت غنكون في سبين في الصغر وما كتبش، ودابا رجعت للمغرب. كاين بنادم كاين اللي زعما ما تتقبلش شحال من فكره، كيقول لك حرية التعبير، كيقول لك شحال من حاجة وما كايناش. في المغرب كيما نقول لك، خصك ديك الكلمة ديال باك صاحبي باش توصل، خصك فهمتي، يعني ضروري انك تدخل في اي حاجة بغيتي ديرها، يعني ماشي غير اش هاد les victimes ولاو عندنا في هاد البلاد اصاحبي؟ You're all fucking victims. كاملين عندكم victim mindset، كاملين. حتى شي واحد فيكم، كاع هاد الهضرة اللي قلت، حتى شي واحد فيكم ما غادي يوصل. وا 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 كنت انا في سبين ودابا وليت في المغرب، donc ما كنحملش المغرب. How about تشدي la situation اللي انت فيها و you make the best of it، تخرجي منها احسن حاجة تقدر تخرج. اي situation خايبة كتقدر تخرج منها شي حاجة positive. وهاد اللعيبة اللي قالها الدري هذا ديال باك صاحبي واللعيبه، شوف، انا ما كنقولش ما متفقش معاك، انا ما كنقولش لك ان المغرب ما دايرش بحال هكا، ولكن علاش غادي تمشي نتايا كتعيش حياتك بهاد الفكرة هذه ديال وا الا ما كاينش باك صاحبي في المغرب راه ما غنوصل لحتى شي حاجة وما غاديش نقدر ندير والو؟ علاش؟ okay، الا ما عندكش باك، ما كاينش، ما عندكش فهمتي، بنادم اللي غادي يدوي عليك واللعيبات، كاينين des opportunités اللي غادي يكونوا مسدودين عليك، كاينين شي بيبان اللي ما غاديش تقدر توصل لهم. ولكن انا personnellement كنعرف شحال ديال بنادم بادي من zéro، قرا، خدم، دمر، حل projet، وصل بال projet ديالو. خسر ليه ال projet، عاود projet واحد اخر، عاود projet واحد اخر، حتى كيوصل. وكاع هذوك الناس اللي كنحتقروهم حنايا وكتقول عليه واه شو هذا باغي يمشي يتخشى في شركة ولا شي حاجة بحال هكا، حتى هذوك راه كيمشي للشركة وكي فهمتي كيبدا يدبر على شوية ديال ال capital. الا كانت عنده ديك l'ambition، مع الوقت كيمشي يحل ال projet ديالو. ما عندوش ديك l'ambition، كيبقى يكبر في الشركة ديالو ولا كيتزاد ليه salaire ولا شي حاجة بحال هكا. راه كل واحد وعنده واحد les opportunités في حياته. علاش انت غادي تمشي بواحد العقلية سلبية اللي غادي تحبسك من انك توصل لهذوك les opportunités؟ ما يمكنش تكون كتفكر بحال هكا، خصوصا مور هادشي اللي شفنا في كورونا. دابا راه شفتوا شنو طرا في كورونا. قبل كورونا واش كان شي حاجة سميتها Glovo، شي حاجة سميتها Jumia Food، شي حاجة سميتها تكوموندي الماكلة ولا شي حاجة بحال هكا؟ كان داكشي حتى شي واحد ما كان كيتسوق ليه، حتى شي واحد ما كان كيديها فيه. مع كورونا شي حاجة سلبية جات une opportunité وكبروا هاد les applications par exemple. وليتي كتلقى الشباب كاملين ما كيلقى ما يدار، كيلبس، كيضرب casque، كيضرب ال sac ديال Glovo تيمشي يخدم. حاجة اخرى عاوتاني طرات في كورونا، كاع بزاف ديال بنادم طلع les magasins ديالو، stores e-com، بنادم طلع les agences، بنادم بدا digital marketing، بنادم بدا ال copywriting، بنادم بدا ال video editing، بنادم بدا كيتريدي. انا من video editing. صاحبي، وانتم عندكم هاد العقلية دي ديال الخرا، راه ما عمرك كتوصل لك كانت عندك هاد العقلية دي ديال الخرا. حنا ما تنسبوكمش، ولكن فهمتي، بهاد العقلية اللي عندك راه ما فهمتي ما عندك فين غادي توصل. انا كنسمع هاد الهضرة هادي كتعصبني يا صاحبي اكثر من اي حاجة اخرى. حيت بنادم كيطيح من راسو، كيطيح من داكشي اللي يقدر يدير، فهمتي؟ okay، المغرب فيه باك صاحبك، ولكن انت ما خاصكش تخلي هاد ال plan هادي يحبسك. حيت خليتيه يحبسك صافي، راك فهمتي بينتي la réalité، زعما you proved yourself right انك انت loser. والمغرب، في المغرب الا ما كنتيش ما عندكش باك صاحبك صافي راه حقيقيه. لا، هو دابا ديما صاحبي المغاربة يلاه دوينا معاهم، هذا المغاربة اول حاجة فيهم حقادين، تيحقدوا على والو. ثاني حاجة تيقول لك وا باك صاحبي، الا ما كانش باك، فهمتي، كيعرف شي واحد راه ما عندك فين توصل. دابا كاينه، ماشي ما كايناش، ولكن vraiment rare صاحبي، وما خصكش تخليها هي اللي تحبسك من les objectifs ديالك، فهمتي؟ You set your objectives الصاط، you set your goals وكتمشي كتخدم عليهم. It's that simple، فهمتي؟ ما تبقاش بنادم تيبدا يعقد الامور ولا وهادي. المغرب راه فيه l'opportunité، راه غير بنادم اللي ما كيديرش l'opportunité لراسو. هاد اللعيبة راه كتجي في شكل l'opportunité، راه ماشي زهر ولا شي حاجه، راه انت كتكون واجد، فهمتي؟ بحال انت كتقدر تصايب l'opportunité لراسك، داكشي اللي كتعلم وانت تولدتي في بلاد كيدويو فيه العربيه، كتقدر تتعلم فيه ال français، كندويو فيه الدارجه، كتقدر تعلم فيه l'anglais، كنقدروا كندويو بالعربية الفصحى اللي le marché ديالها كبير في الخليج، كندويو بالفرنسي اللي le marché francophone ديالها كبير، كندويو ب l'anglais اللي le marché mondial ديالها كبير. راه غير le fait انك تولدتي في المغرب راك احسن من الاغلبية ديال بنادم. راه ال centre ديال العالم. سير صاحبي شوف لي بنادم في تشاد ولا في الكاميرون ولا في مونغوليا ولا شي بلاد مفرقعه صاحبي، واجي يقارنوا مع بنادم في المغرب. وما تيقولوش هادشي. وما تيقولوش لك هادشي. تقدر يكون كيقولها ولا ما كيقولهاش، يعاود الكرو صاحبي. المغرب. غادي تبدا من ال zéro. ما نقولش لك زعما المغرب كتجي وعندك ال social فيه واعر وكيعطيوك les opportunités وكيشجعوك، غتبدا من ال zéro وتقدر تبدا من قل ال zéro، ولكن ال ceiling اللي عندك، le potentiel اللي تقدر توصل ليه راه كبير. وما نكذبوش على بعضياتنا، راه le potentiel كبير، غير الاغلبية ما باغيش يخدم باش يوصل ليه. الاغلبية باغي شي واحد يجي ويقول ليه هاك اخويا، فهمتي، هاك هي باردة خوذها اخويا وشبع مع راسك. ما كايناش باردة، خدم على كارك ولا نوض، راك عارف. داكشي اللي عندك انك تقدر توصل، يعني خصك ضروري واحد ال bagage اخر بحال باك، بحال الفلوس، بحال بزاف د الحوايج. انا وديت فهمتي، هي كمعيشه الا كان عندك فلوس راه دولة مزيانه، ولكن لما كانش عندك فلوس راه 6 على 10. شنو هي البلاد اللي كتحلم تهاجر لها؟ الشينوا مثلا زوينه. American dream، باغي امريكا. فرنسا. قالوا ثلاثة د البلدان اللي الاولى قالت لك الشينوا، والله حتى ياكلوها في الشين. الثاني قال لك ميريكان، الثالث قال لك فرنسا. ميريكان الشينوا. اخيب بلاد تهاجر ليها. الشينوا racisme، الا جينا ندويو من هادشي négatif راه الهربه، الشينوا راه ما معاهمش الضحك. ميريكان corrupted country، ميريكان راه غاداو في الهاوية دابا. اخيب société في العالم هي ميريكان دابا. الميريكان هي قوم لوط. قوم لوط، modern قوم لوط هو ميريكان. فرنسا شحال هادي كانت زوينه، دابا فرنسا ولات فهمتي ولات ال crime، غا الا مشيتي تما غتصدق داير شي حاجه، مشيتي تما ما بقى فيها والو. والقصص اللي كنسمعوا ديال بنادم اللي ساكن تما وكذا الهربه. donc انا بالنسبة ليا حتى فرنسا فيها بوك ديال ال racisme. yeah، plus ال racisme، حنا دوينا من الناحية ديال المعيشه، ولكن حتى ال racisme تا هو. دابا الضو فين كاين؟ الضو كاين في ال Middle East. واخا انا ما عنديش مع ال Middle East، ولكن الضو كاين في ال Middle East، فهمتي؟ انا ما عنديش مع نسكن تما ولا خصوصا شي. الامارات وقطر. انا كنت تنقول ميريكان هادي واحد العام، عام ونص، عامين، كنت كنقول ميريكان بلاد زوينة وكذا، ولكن ملي شفت شنو طرا مورا كورونا وبايدن ملي ولا رئيس والهربه داكشي اللي كيطرا تما، I was like فهمتي راه غتمشي لتما بالعكس it's more dangerous، تقدر ما تلقاش more فهمتي l'opportunité ما كايناش. كما قال واحد الدري واحد اللعيبة قال لك الا عندك فلوس في المغرب راك مزيان، ولكن فلوس في المغرب راه ماشي غتسناهم يجيو يعطيهم لك، فلوس في المغرب راه خصك ديرهم لراسك. راه كيبقى at the end of the day خي احمد كلشي على ال mindset. كلشي على ال mindset. انا شوف، انا كنت الا كان اكبر victim mindset you're fucked. كنت اكبر loser في العالم، اكبر victim في العالم. نهار بدلت العقلية ديالي ورجعتها لواحد اللي كيجري مورا داكشي اللي بغا no matter what وما كنخلي حتى شي حاجة تحبسني، نهار العالم ديالي تبدل. الا بغيتو تعرفوا كيفاش تبدلوا هاد اللعيبة هادي، دخلوا عندنا la chaîne، راه كاينين بزاف ديال les vidéos عليها، ولا دخلوا ل Growth Chasers باش نكوتشيكم personnellement. بين la Chine. حيت فيها ثقافة زوينه، ماكلتهم حتى هي زوينه، يعني تذوق شي حاجة اللي جديدة من غير داكشي تزرق الزيت my biggest dream هو نمشي لباري، حيت من الصغر وكيعجبني ال vibe ديالها ديال street في الليل، فهمتي. المهم فهمتي بلاصة romantique بغيت نمشي انا ومرتي. حيتاش تما فهمتي كيعطيو زعما واحد تمشي دير interview مع Campus France وتقول لهم باري ال vibes ديالها زوين داكشي بغيت نمشي، والله لا قبلوك، والله ما يقبلوك. دماغنا is in the wrong places. اصلا باغي يا صاحبي is one of the worst places اصلا. وهي فيها الطوبات. فيها الطوبات فهمتي غطاتوي. تا هو غيتزاد عليهم تما. I'm just kidding. I'm just kidding. No, we're just talking. كيعطوك فرصة انك تطلع ولا انك دير شي حاجة بلا ما يكون عندك شواهد ولا شي حاجه، فهمتي. غير الا كانت عندك ال expérience ولا شي حاجة ولا كتعرف دير ديك الحاجة كيوصلوك بديك الحاجه. هنا في المغرب ما شوية قضية ما عندكش. la Chine فيها صاحبتي منال. سبين كنت غنسكن فيها في الصغر. شنو ديري الا جاتك فرصة باش تهاجر؟ انا ال backpack ديالي وانا راه باقي. كلشي يبغي يخرج من المغرب، ما كاينش شي واحد يبغي يبقى في المغرب. يسهل الله نمشيو لشي بلاد اخرى. of course نخرج. حاليا نبقى عايش في المغرب. عايش الصاد فهمتي، عندي واحد ال goals باغي نوصل ليهم وما كاينش les moyens اللي زوينين هنايا باش انني نقدر نوصل ليهم هنا في المغرب، يعني نخدم عليهم في بلاصة اخرى غنوصل ليهم بسرعة اكثر من هنا في المغرب. ما كنحملش المغرب. حيتاش المغرب زعما ما تتلقاش شي opportunité اللي كبيره، مثلا التدريس، انا باغي ندير تدريس، يعني غادي نمشي برا غنلقى زعما شي حاجة اللي كبار، زعما غتوسع عليا زعما ال montant ديال اللي غنتعطى. غتاخد هنا 5000 درهم اللي غتاخد شي كتار مليون كاع ولا. بسبب بنادم وبسبب المغرب حتى هو، حيتاش ما كنحملوش، ما كيعجبنيش زعما. اختنا هادي من قبيلة شي just hating on bro she's the big 2 على 10. هذه هي اللي كتلقى في les commentaires عندنا حنايا. 2 على 10. قالت لك المغرب عرفتي ما كنحملش المغرب، قالتها شي خمسة د المرات في الفيديو. أربعة. فين هي صاحبي ديك الحرقة اللي كتجيك على البلاد ديالك اصاحبي؟ ولا دابا هاد la génération صاحبي، بنادم صاحبي ما سايقش البلاد وتيقول لك تفو على المغرب، تفو. راك مغربي صاحبي كتبقى at the end of the day. انا تبدلت لي l'idée ديالي مع شفت هاد ال corruption اللي طاري في ال West ديال هادشي ديال راكم عارفين شكون، them boys، فهمتي، الالوان واللعيبات. The usual suspects. The usual, the sus people. منين شفت بحال هاد اللعيبات هادو قلت بناقص كاع من شي ميريكان ولا شي اوروبا ولا شي لعبه. انا ديما تنقول انا je préfère نكون ساكن في المغرب، عندي فلوسي في المغرب ونسافر فين ما بغيت. وقت ما طاح لي في بالي نمشي للجابون نمشي للجابون، طاح لي في بالي نمشي سكوتلندا نمشي سكوتلندا، نمشي نطل في ميريكان نمشي نطل في ميريكان. ولكن باش نسكن في شي بلايص بحال هكا، no، I'll stay in Morocco ونبقى في بلادي. En plus de ça خصك تفكر لولادك، فهمتي؟ دابا برا راه ولاو كيدخلوا ليهم دوك قوس قزح، كيدخلوهم للمدرسه، هما اللي تيقراو لك ولادك. الا ولدك قال انا ما متفقش مع قوس قزح كيجيو يديوه لك. تيديو لك، تيقول لك ربيتيه بواحد الطريقة غريبة و فهمتي ما مربيش مزيان، حنا اللي غادي نديو لك، حنا اللي غنربيو. Donc ولدك بغيتي ولا كرهتي غيطلع يا اما شي criminel يا اما شي طلع منحرف. منحرف criminel ولا منحرف. الجهة الاخرى. واسع. بحال هاديك. Damn, bro. واخا تيقولوا اللي كان، I think they're good It's a people. joke, it's a joke, it's a I think they're joke. good. كنضحك انا راه فهمت، ما بغيتش نخسر هما باينة فيهم الله يعمر هضر. Anyways. غير هما غيشوفوا هاد la vidéo غادي ما غيحملونيش. وحنا راه we're just talking fuck about it. كندوي مع l'audience ديالي انايا، ولكن واخا تشوفوا هاد la vidéo، الناس اللي كاينين في هاد la vidéo ديال الصوت، غير كنستعملوكم كطريقه باش نوصلوا le message وصافي. Yeah. نتوما راه ما عندنا معاكم حتى شي مشكل. Anyways، اللي بغيت نقول هو بنادم خصو يفكر لولادو. انا راه واخا عندي 22 عام ومازال ما تنفكرش انني نتزوج، كنفكر المستقبل ديال ولادي كيفاش غيكون. ما نبغيش نكبر ولادي في ميريكان، ما بغيتش نكبر ولادي في اوروبا والمغرب. واخا هكاك راه فهمتي راه حتى هو راه بدا كيميل واحد شي شويه، فهمتي، مع حنا comparé للبلدان العربية الاخرين راه خارجين من الطريق. ولكن المهم بنادم خصو يفكر المستقبل، ما يبقاش غير يفكر لراسو selfish، انا انا انا. كتخرج لبرا تتزوج كذا ولادك. المهم بلا ما ندخلوا في هذا الموضوع نكملوا la vidéo. الديور كيفاش دايرين، بنادم كيفاش داير. المهم انا كان حاقد على المغرب. حيت باغي نوصل في المغرب، حيت هي بلادي، باغي نوصل كمغربي عاد نوصل برا. ما كيعجبنيش بنادم حضاي، ما كيدخلش تلقى راسو، كيبقى حاضي بنادم وكينسى راسو. شنو الحاجة اللي كتعجبك في ما نقول والو. دابا راه عرفتك علاش ضحكتي، فهمتي، اي. ما نقول والو، كمل كمل داكشي اللي تقول. الحدايه في المغرب كاينين بزاف. شرف. Anyways، اللي بغيت نقول هو الحدايه راه they're weird. الحدايه راه فهمتي غادي يمرضك في حياتك، ولكن en même temps انا الا كنت كندير واحد الحاجة خايبة وحضاني واحد خونا وانا عارفه خايبة ما غيعجبنيش الحال، فهمتي. غيقول لي هما الحضيه شنو كتعني بها؟ كتعني بها شي واحد تيحضاك تيقول لك هادشي اللي كدير اخويا راه ما مزيانش وما موالش مع الاخر كليان، ما موالش مع la société ديالنا. Donc انا je pense هذا عندها بحال عندها واحد العلاقة مع ال shaming. عندها. Fucking سميتو هذاك. شكون؟ سميتو هذاك Gollum، Gollum ما. Gollum the Destroyer. Donc الحضيه مهمة من واحد الناحيه، فهمتي، كتقدر انها تبدل الا في واحد الانسان فيه واحد الطبيعة خايبة كتقدر انها تبدلها فيه، فهمتي. En même temps ياك نتوما عندكم هاد العقلية د la génération، عندكم عقلية ديال I don't give a fuck، don't give a fuck about الحضايه ديال ما باغينش بنادم يحضيهم باش يديروا اللي بغاو. شوف راه درتي اللي بغيتي ولا ما درتي والو، بنادم ما يحضيك يحضيك. هادشي راه ما كاينش في المغرب، كاين في العالم كامل. Yeah, it just depends، حيت في المغرب تيدويو شوية وصافي، ولكن الحضية راه كاينه كاين. المغرب. الوالدة وهي الوحيدة اللي كتعجبني هنا في المغرب ومرتي. عائلتي including مرتي، فهمتيني. مثلا فاش تنتريبي كاين تتلقى زعما بلايص زوينين، يعني فيه الطبيعه، فيه شحال من. قنت زوين، شي بلاصة مهجوره، شي شلال، غابه، وبنادم زعما تيتفهم زعما العقلية ديالك. صافي هادشي اللي زوين فيه. كاين شي بنادم كيعجبني حيتاش كيدخل تلقى راسو ياك، وكيكون ظريف معاك واخا انت مختلف عليه تيكون ظريف معاك، ولكن شي الاخر لا. شنو الحاجة اللي كتجيك toxique في المغاربه؟ الحكومة هي الحاجة الوحيدة اللي toxique في المغرب. التبعة والحضيه، ولكن ما طلعش لحظة شي واحد لا تقبل. هو بنادم عنده شي عقلية في شكل كاين زعما ماشي داك زعما نقول لك بنادم ياك ما زعما ما تيحضيش راسو، تيحضي الاخر، زعما كيمشي على حساب الاخر شنو كيدير، ما كيشوفش راسو هوايا، كيبقى يشوف بنادم شنو كيدير وكيبقى يتجاجي بنادم وكينسى راسو. كيبقى بحال هكا في الطريق تيشوفك انت مثلا لابس مختلف عليه ولا تيقول لك عميق ولا يعني كاين داك ال genre ديال هاد البنت. انا شوف عميق is funny حجرة. هاد البنت انا I'm sure بالطريقة كيفاش كتهضر وداكشي she's a wonderful person، she has a wonderful personality. من ناحية كيفاش كدوي كتبان فيها الله يعمرها دار وداخله سوق راسها، ولكن راه الطريقة كيفاش لابسه راه ماشي غنقول لك عميق ولا شي حاجه، ولكن طريقه masculine زعما باش نكونوا واقعيين، طريقه شوية مرجله، لابسه بحال شي دري عنده 16 عام في ال lycée ولا شي لعبه فهمتي، وصابغه شعرك ولا لعيبات. شوفي هذاك شغلك حياتك هذيك ديري اللي بغيتي، ولكن المغرب راه ماشي هو اوروبا ولا امريكان ولا شي لعبه، راه بنادم غيحضيك فهمتي. انا نشوفك في الزنقة بحال هكا ما غنسيقش لك فهمتي، هذيك حياتك ما سايقش لك انا ما سوقيش، ولكن واحد اخر راه غيحضيك، حيت بالنسبة لي انت كتبدلي la société فهمتي. غير دابا انت غتكوني غادا في الزنقة يقدر يشوفك دري صغير ولا بنت صغيرة تقول واو عجبني هذا وتولي دير بحالك فهمتي. هما ما باغينش داكشي لولادهم فهمتي، داكشي علاش غادي يتجاجيك وغادي يحضيك فهمتيني. علاش كان idoliser الثقافة ديال اوروبا وديال الميريكان وما كان idoliser الثقافة ديالنا حنايا والثقافة ديال البلدان العربية اللي حنايا منهم؟ علاش كان idoliser داكشي اللي كيديروا هما، coupe ديال الشعر ديالهم هما، اللون ديالهم هما، الحوايج ديالهم هما، داكشي اللي كيلبسوه هما، ما كان idoliser داكشي اللي كنديرو حنايا. ما كنقولش انا راه كندير هادشي، حتى انا راه فيا الغلطة من هاد الناحية هادي، ولكن علاش؟ فكروا علاش، فكروا في ال message منين جاي، فكروا شكون اللي موصل هاد l'influence، فكروا الاهداف ديال هاد الناس اللي موصلين هاد l'influence، وفكروهم واش باغيين لكم الخير ولا لا، واش باغيين الخير ولا باغيين la globalisation، وباغيين كلشي يولي بحال بحال، وباغيين يرجعوكم des esclaves modernes. فكروا فيها، فكروا واش ما باغينش كلشي يولي كيشبه لكلشي وحتى شي واحد ما تبقى عنده ثقافة باش كاملين نوليو عبيد وخدامين ليهم هما ولا لا. فكروا في هاد اللعيبة هادي، راه اقتراح فهمتي. كاين بنادم اللي غيسمع هاد الهضرة وتجي في شكل ويقول what the fuck is this guy saying، ها كيخربق. ولكن جلسوا فكروا فيها، فكروا في l'influence اللي كتخليك idoliser هادوك الثقافات الاخرين منين جاية ومن عند من جاية، وملي تفكر فيها سير قلب على منين. انا ما غنقولش لك منين، حيت قلت لك منين démonétiser لي la chaîne. يا وحتى واحد اللعبة الصاد حتى شحال هادي كانوا البلدان عندهم les cultures ديالهم، دابا ال culture راه باقا في البلدان، ولكن ماشي بحال شحال هادي. كان غدا وكتمشي شحال هادي فهمتي، كتجي لعند العرب كتلقاهم لابسين لباس عربي، كتلقى عندهم واحد les cultures ديالهم، الطريقة كيفاش كيجلسوا، الدار كيفاش دايرة، كيفاش كيلبسوا. كتمشي لاوروبا فهمتي كتلقى عاوتاني بنادم، كتلقى بحال قلتي كل واحد عنده spécial، كل واحد spécial. دابا كلشي بحال بحال، كلشي بحال بحال. كتجي للمغرب كتلقى بنادم فهمتي، كتلقى مثلا بحال هاد البنت هادي كيفاش لابسين لعيبات. كتمشي لاوروبا كتلقى نفس الحاجة، كتمشي لامريكان كتلقى نفس الحاجة، كتمشي لكندا كتلقى نفس الحاجة. donc ما بقاش البلدان ما بقاوش عندهم بحال هكا signature ديالهم. البلدان ولاو كلشي بحال بحال دابا فهمتي، كلشي كيدوي ب l'anglais، كلشي راه حنا حتى حنا كندويو ب l'anglais. راه ماشي نقول لك انا نحقد لك على l'anglais، راه شحال ما تعلمتي شحال ما مزيان، ولكن ما بقاش البلدان ما بقاوش spécial كما كانوا شحال هادي. وانا je pense داكشي علاش بنادم ولا حاضي دابا، على بنادم ولا خايف على la culture ديالو، بنادم ولا خايف تيقول هادشي دخل بزاف، ولا حاقد على كيفاش كتلبس، ولا حاقد على كيفاش كدوي، فهمتي، ولا حاقدين على كلشي. حنا راه هذيك الخطرة دوينا غير قبيلة وقيله دوينا على الفيديو ديال داك خونا اللي قال لك ما خصكش تبقى تدوي ب l'anglais في برا فهمتي. حنا ملي كندوي ب l'anglais راه ما تندويش ب l'anglais 24/7 فهمتي، حنا دابا 24/7، ولكن ما كندويش ب l'anglais 100% فهمتي. حنا نقول من داك النوع اللي كتبقى تزيدها في ال sentence، كتكون كدوي وكتقول actually ولا شي لعبه بحال هكا، just happens فهمتي. بنادم حاقد عليك حيت تعلمتي. دابا بغاوني نتعلم لغة وما ندويش بها. Are you guys retarded؟ Are you retarded؟ كاين عميق مريول كذا، يعني كيبقاو يصنفوا بنادم. شنو الحاجة اللي بغيتيها تبدل في المغرب؟ الحظيه بزاف، فهمتي، ماشي قيلوش بنادم يخليه يدير داكشي اللي كيبغي، فهمتي، تيبغي واحد يفتي بداكشي اللي كيبغي. العقلية، mentalité ديال المغاربة. هو تيوقروا الكور كثر على المغاربة، زعما عندهم حقوق كثر علينا. مثلا المغرب زعما مثلا déclarer على شي حاجة وقعت لك ما زعما قليل فين غيديروا شي حاجة، ولكن الا شي كاوري اللي مثلا déclara ولا غيديروا زعما كاع المجهودات ديالو باش يمشي زعما يرجع للبلاد وفرحان وكذا. كيفكروا شوية، فهمتي، تيشدوا الحاجة من اللور ديالهم، فهمتي، مثلا تعطيهم حاجة ديال open mind صافي خرج تاع كذا، فهمتي، ماشي شدوا open mind كما هي بحال هكا. اختنا ما لاحظتيش في الاخر الاخرى ما قالش شنو بغا يتبدل في المغرب، ديك اللي عطاتو 2 على 10 شي. ما بغاش والو يتبدل في المغرب، بغات غير تخرج من المغرب وصافي. Let it burn صافي خليه. هو الحضيره راه كما قال احمد قبيلة كاينه في كاع البلايص. العقلية كما قال الدري متفق مع العقلية ديالنا شوية. كنشدو الحاجة عوجه بصح، كنشدو الحاجة عوجه au même temps حتى حنا زعما كيفاش كابرين حاقدين على اي حاجة. كتشوف شي واحد احسن منك كتحقد عليه، فهمتي. حنا on est pas nécessairement بحال هكاك، ولكن اكثرية الناس اللي كنعرفوا راه دايرين بحال هكا for no reason. يبان لها شي واحد دايز لابس شي جاكيطه مزيانه تيقول لك شو هاد الزمر هذا شو كيداير تفو، ويقول لك فهمتي يدروبي لك يقول لك هاد خونا هذا مايل ولا شي لعبه بحال هكا، فهمتي. هي راه هادشي normal، ولكن راه ما يمكنش انك تجي وتبدل كلشي في دقه واحدة، impossible. راه كاين 40 مليون ديال البشر في المغرب، فهمتي. احسن حاجة تقدر دير هي تكونسونطرا على راسك بوحدك، فهمتي. ناقصين فيك شي لعيبات كتزيدهم، زايدين فيك شي لعيبات خايبين كتنقصهم. اما باش تبقى حتى نتايا حاضي شي تا الا حضيتي هادوك اللي كيحضيو راه انت حضاي كتسمى au final. Donc انت بلاص ما تكون بحالهم كتكونسونطرا على راسك وكتبدل راسك. Au même temps bien sûr راه كتبقى في les standards ديال بلد مسلم ولا لعيبات، ما كتزيدش فيه وما كديرش اللي بغيتي على ود راه c'est normal. راه بني ادم راه خص يكون عنده des limites. على ودي الا ما عندناش des limites راه غنكونوا بحالنا بحال الميريكان، تقدر تخرج عريان في الزنقة حتى حد ما يدوي معاك، مرا شاده شي واحد كيضرب فيها حتى حد ما يدوي معاك، مدابزه حتى حد ما يجي فارق. ولكن راه بالعكس راه خص بنادم يشكر الله علاش باقي هادشي في المغرب. دابا راه دابز في الزنقة ولا شي لعبه يجيو يفاكوك قبل ما طرا شي حاجة خايبة. برا والله ما كيعقلوا عليك، تكون مدابز انت وشي واحد تيقول لك انا ما سوقيش دبر راسو، حتى تيبان لك شد ليه راسو خشاه ليه في الارض قتلو ولا شي لعبه بحال هكا. مرا شي مرا سخفات في الزنقة ولا شي حاجة بنادم دغيا كيتجمع عليه. هنايا برا تيصوروها تيقول لك ها شي حمقى ولا شي لعبه. ما بقاش، فهمتي. هادشي اللي خصكم تشوفوا داكشي اللي positif باقي في المغرب، ما تشوفوش داكشي اللي négatif. Négatif راه الا جينا نشوفو راه ما غاديش نسكتو، ولكن خصك تشوف داكشي اللي باقي مزيان، فهمتي. Anyways الدراري كنتمنى تكون عجبتكم هاد la vidéo. ما تنساوش تخليو like and subscribe، شي commentaire زوين. الا بغيتو les insta personnels ديالنا سيمو is gold، احمد is gold، الانستا ديال The Moroccan Dudes سوا تلوحو فيه ريلات ولعيبات. الا بغيتو بودكاست ديالنا The Moroccan Dudes Podcast، الا بغيتو ال shorts ديالنا The Moroccan Dudes Shorts. وتهلاو في راسكم الدراري، see you next time.